السلام عليكم، ça va؟ بخير؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير، والله يرزق الصحة والسلامة، وتبارك الله على كل المتتبعين الكرام داخل أرض الوطن وخارجه. هذا الميزان الكبير ديال ال tonnage، كيعبروا الزيتون، الزرع، أي حاجة. هذا ميزان ديال ال tonnage خدامين به، وحنا غادي نمشي نشوفوا الإدارة فين كيتخلصوا داكشي. تحياتي جميع متتبعي قناة أراضي الخير، مرحبا بكم. نواحي مدينة مكناس، ما بعيداش حتى ب16 كيلومتر. مشروع مزيان خدام وفيلا ممتازة قريبة لمكناس على الطريق الكبيرة، كودرون مزيانة، وان شاء الله نوقفوا معكم في الثمن، تديها بثمن مزيان ان شاء الله الرحمن الرحيم. مرحبا. غادي ندخلوا للبيرو هنا direct مع الميزان الكبير. هنا كيعطيك العبار والخلاص وهذا كلشي هنا. هذا مكتب ديال السيد اللي مكلف بال tonnage بالميزان الكبير. هذه هنا الزراعة وكلشي، ومن فوق منه بيوتات الخدامة، يعني كان خدامين عندك الخدامة عندهم فين يباتو، عندهم فين يستقروا. الحد ديالها هو هاد السيبري هذا، طالعة نيشان. فيها مطحنة كبيرة ديال الزرع، الزرع، القماح، الفول، الذرة، كلشي خدامة. إنها جات في موقع ممتاز فلاحي، وكذلك شادة على ال village، على المدينة شادة عليها، يعني مشروع خدام 100%، مطحنة مجهزة بالكامل. الزراعة هادشي اللي طحن. ودائما الجديد مع أراضي الخير، كما قلت لكم نواحي مكناس، ما بعيداش على مكناس حتى ب16 كيلومتر. مشروع فلاحة فيها فيلا ممتازة من الطراز العالي، وفيها كذلك الشجيرات ديال الزيتون مازال غتشوفوهم. المهم راه هميزة مزيانة نواحي مدينة مكناس، وكذلك الثمن غادي يكون ثمن ممتاز بزاف. فيرما صغيرة، مشروع وسكن وكل شيء. طحنة الزيتون هي هادي، البيرو ديال الميزان الكبير ديال ال tonnage هو هذا، وكذلك فيها واحد المشروع رائع وخدام ب100%. هذا المشروع هذا اللي غتشوفو معنا مشروع ديال التقشار ديال الفول، يعني كيرد كيطحن الفول، كيكونوا مازالين صح وكيردهم الفول ديال البصارة. على حسب الهضرة ديال المشروع كياخدو الفول ب7 دراهم، 6 دراهم الكيلو، وغير كيتخدم كيتباع ب15 درهم، 16، 14 على حسب السوق الكيلو. يعني مشروع مربوح 100%، واللهم يسر ولا تعسر الجميع. مشروع كيتباع لظروف خاصة. ايوا هادشي اللي كاين، هو مجهز. هاد les machines ديالو هما اللي كيطحنو automatiquement، انت كتخرج لك الخدمة ناضية. كما شفتو معنا مشروع فلاحة، اللي بغى يستقر في بلادو، بغى يدير المشروع ديالو، هو مشروع واجد. واللهم يسر ولا تعسر الجميع. كذلك عندنا أراضي نواحي الحاج قدور، اللي بغى أراضي فلاحية وحدها. عندنا هنا 10 ديال الهكتار، 8 ديال الهكتار، 24 هكتار. كنخرجو من عند هاد المطحنة هادي، نتوما كل مسيجة بأشجار، كنزيدو باش نلقاو. الفيلا والسكن. هنا كنلقاو عاود الاستقرار والراحة، هي l'espace بيناتهم. الكراج ديال الطوموبيل هو هذا. المدخل الرئيسي عندها جوج دخلات، ها هي فين غتدخل الكراج تطلع للدار، ولا المدخل الكبير هو هذا. فيلا مجهزة نقية، وحتى ان شاء الله الرحمن الرحيم اللي عجباتو راه عندي الفيديو ديالها وجا عندي الواتساب ونصيفطولو يشوفها من الداخل. فيها شجر ديال الزيتون مسيجة. فيلا مزيونة، السكان قراب، المدينة قريبة لها، مدينة شادة عليها. نتوما عندها l'espace هنا والجردة والشجيرات. فيلا نقية. تحياتي للناس ديال مكناس، الحمد لله عندنا ال clients موجودين، كنخدمو في الحاجب. يلاه بعنا تجزئة تما، الله يسخر لكم عليها. عندنا كذلك أراضي فلاحية نواحي الحاجب، نواحي بوفكران. بوفكران عندها 23 هكتار، 10 هكتار، وعندنا كذلك 120 هكتار بوفكران. كذلك في بودربالة عندنا أراضي ممتازة فلاحية، كاينة تما حتى 500 هكتار، اللي بغاها مرحبا، ما عليه إلا يتصل بينا ويجي يشوفها. 500 هكتار نواحي بودربالة، وعندنا تما في بودربالة 20 هكتار، حتى اللي بغاهم مرحبا. هانتوما تشوفوا الفيلا، موقع ممتاز، الراحة، الخدمة، المشروع، كلشي. التصوير جا شي شوية لأن الشمس ضربة في الجهة ديالنا. ان شاء الله نشريو شي كاميرا professionnelle وغادي تبدا تكون الخدمة احسن والتصوير يكون احسن. شوفوا الفيلا، هاد الواجهة عندها جوج ديال البيبان، لهنا لجهة هاد الجردة هادي، وعندها الباب الرئيسي اللي شفتو. تما هذا الباب كيخرج عاود من الفيلا للجردة اللي من هاد الجهة، من هاد الجهة والزيتون. ومرحبا بكم. هاد الدجاج الله يبارك، الزيتون، الكمالة ديال، يعني كما قلت لكم فيلا مكمولة متكاملة مخيرة، يعني ها الزيتون، ها المشروع، ها الفيلا، كلشي فيها. اللهم يسير اللي بغاها، مالي اللي يتصل بينا نديرو موعد يشوف الفيلا، ماشي الو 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 فين جات منين ندوز لها localisation. حنا راه وسط عقاريون كنخسروا الوقت وكنمشي نقلب على الارض ونضيع الوقت وهذا. ماشي الو فين جات منين ندوز لها، راه حنا وكالة عقارية ماشي مكتب ديال الارشادات. عجبك تشوف الفيرما ما عليك الا مرحبا، اتصل بينا بنهار ولا يومين قبل واجي مرحبا بك. وإلا ما عجبتك هادي نوريك حاجة واحدة أخرى ونتعارفوا ونهضروا وكتبدا الخدمة إن شاء الله الرحمن الرحيم. هادي الخدمة ديال المعقول. تحياتي لجميع المتتبعين داخل أرض الوطن وخارجه مع كامل احتراماتي. الله يحفظكم والله يلاقينا بأي واحد كيشاهدنا. ساعة الخير وتبارك الله عليكم.